السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيك يا إدارة في قناة سيف سينا. وإحنا في الفيديو ده هنشرح إزاي بيتم حصر خرسانة الخوازيق بطريقة سهلة ومبسطة وشيقة جدا. يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إحنا في الفيديو ده هنتعلم إزاي بنحصر خرسانة الخازوق بطريقة سهلة ومبسطة جدا. مبدئيا كمية الخرسانة لأي عنصر هي بتساوي حجم العنصر الخرساني ده، يعني الحجم بيساوي المساحة في العمق. فمثلا لو انا عندي قاعده مسلحه عايز احسب كميه الخرسانه بتاعتها، هشوف مساحتها ايه في عمقها، يبقى انا كده مليت القاعده ويبقى انا كده حسبت كميه الخرسانه. يعني مثلا اي قاعده لاي شكل، دي قاعده على شكل شبه منحرف، لو انا عرفت احسب المساحه بتاعت الشبه المنحرف وعرفت ضربتها في العمق يبقى انا كده مليتها، يبقى جبت ايه؟ جبت الكميه بتاعتها. طيب نفس الكلام بالنسبه للخازوق، كميه الخرسانه بتاعت الخازوق هتساوي مساحه الخازوق في عمق الخازوق، وانا طبعا عارف ان مساحة الخازوق هي عبارة عن مساحة دايرة. طيب مساحة الخازوق هتساوي ايه؟ باي دي سكوير على 4، احنا قلنا ان هي مساحة دايرة، لو ضربتها في ال اللي هو العمق بتاعي او الطول الموجود في اللوحة او من تقرير التربة، يبقى انا كده عرفت اجيب كمية الخرسانة للخازوق. وزي ما انا لسه قايل ان الطول ده موجود فين؟ يا اما في اللوحة او من تقرير التربة. يعني انت لو جينا فتحنا اللوحة هتبص هتلاقي في الملاحظات، في خانة الملاحظات بيقول لك بيانات عن الخازوق، قطر الخازوق وطول الخازوق مقاس من الارض الطبيعيه، هو ده اللي انا عايزه، وحمل التشغيل والتسريح والكلام ده هنتكلموا فيه قدام. يبقى انا عرفت ان طول الخازوق مقاس من الارض الطبيعيه كام؟ 26 متر. لو ما لقيتوش هنا هلاقيه فين؟ في تقرير التربه. وقطر الخازوق عرفت ان هو 50 سم برضه من اللوحه. اذا كميه الخرسانه المطلوبه هتساوي كميه الخرسانه الفعليه اللي انا لسه حاسبها دلوقتي في 1.3 هارج. ليه بقى الكلام ده؟ ليه بحسب 30% هارج؟ ليه بضربها في 1.3؟ لأن نتيجة البريمة وهي شغالة بتحفر وأنا بصب، اللي بيحصل إيه؟ إن في فجوات هنا في التربة، فالفجوات اللي في التربة دي بتتملى خرسانة، صح كده؟ فبالتالي بتاخد كمية خرسانة أزيد من اللي أنا حاسبها، عشان كده أنا بضربها في 1.3. طيب ناخده مثال. قطر الخازوق 50 سم وطول الخازوق مقاس من الأرض الطبيعية 26 متر. انا عايز احسب كميه الخرسانه المطلوبه علما بان الخوازيق 200 خازوق. بمنتهى البساطه عرفت ان كميه الخرسانه للخازوق اللي هي بتساوي حجم الخازوق اللي هي المساحه في الطول باي دي سكوير على 4 في ال. طيب 3.14 في قطر الخازوق حولته بالمتر عشان الطول بالمتر، نص سكوير على 4 في 26، طلعت الكميه كام؟ 5.1 متر مكعب. هل دي اللي انا هطلبها؟ بالتاكيد لا، انا لسه محتاج اضربها في نسبة هارج اللي هي 1.3 عشان احسب كمية الخرسانة الفعلية اللي انا هتصل بالمحطة واقول له هات لي الكمية دي للخازوق الواحد. ضربتها في 1.3 طلعت لي 6.63 متر مكعب. طيب انا عندي كام خازوق؟ انا عندي 200 خازوق، فاروح جاي ضارب كمية الخرسانة الفعلية في عدد الخوازيق يديني كمية الخرسانة الفعلية المطلوبة ايه؟ للموقع. طبعا دي ما بتتطلبش مرة واحدة، دي على حسب قدرة البريمة في الحفر والصب. نشوف مثلا البريمة بتعمل كام خازوق في اليوم وعلى اساسه بنطلب